سلام واحترام الرفيقات قوات اليبجة، إلى كافة عوائلنا، عوائل الرفاق وعوائل الشهداء. Di serî de silav û rêz û hezkirinên bêdawî ji hêzên parastina jin, ji hêzên YPJ, ji hemû malbatên şehîdan, ji malbatên hevalan. داعش مدينة الرقة انتفضت أبناءها وبناتها، فأكبر دليل اليوم في كل منزل يوجد مقاتل ومقاتلة، يوجد شهيد وشهيدة، يوجد جريح وجريحة. هذا الشعب قدم أغلى ما يملك من أجل الدفاع عن هذا الوطن. احنا لغاية دائما مؤسسة عوائل الشهداء، إدارة عوائل الشهداء، إذا يقف جنب قوات سوريا الديمقراطية، نحن ما بنخاف من الدنيا، لا من حرب لا من شر، احنا ما نخاف من شيء غير احنا ندافع عن كلامنا، عن مبادئنا هي الحرية والديمقراطية.